السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة في سلسلة علم ابنك هنتكلم عن قيمة مهمة جدا في حياة أبنائنا وهي الصدق. الصدق هو الأساس اللي بتتبني عليه كل حاجة حلوة في شخصية الطفل. الثقة، الاحترام، المحبة والنجاح. لكن يا ترى إزاي نعلم أولادنا الصدق من هم صغيرين لحد لما يوصلوا لمرحلة المراهقة؟ وإيه هي الأخطاء اللي ممكن نقع فيها كأهالي؟ ده اللي هنعرفه مع بعض دلوقتي. المرحلة الأولى هتبقى من 3 ل 7 سنين. في المرحلة دي بنعلمه يعني إيه معنى الصدق، إنه يقول الحقيقة من غير خوف. زي مثلا لو وقع الكوباية يقول أنا اللي وقعت الكوباية، لو أخد لعبة من أخوه يقول أنا اللي أخدتها، ما يقولش مش أنا. إيه الخطأ بقى الشائع من الأهالي؟ العقاب الشديد أو الزعيق أول ما الطفل يقول الحقيقة، وده بيخليه يتعلم يكذب عشان يهرب من العقاب. طب الحل؟ شكر الطفل على صدقه حتى لو عمل غلط، والعقاب يكون بسيط وتعليمي مش جارح. في المرحلة التانية اللي هي هتبقى من 8 ل 12 سنة، ودي بيكون فيها الطفل فاهم أكتر إن الصدق مش بس مع بابا وماما، لأ ده كمان مع المدرسة ومع الصحاب. يعني مثلا لو الطفل ما ذاكرش يقول للمدرس أنا ما ذاكرتش، مش يقول له أنا نسيت الكراسة. ولو أخطأ مع صاحبه يقول له أنا آسف أنا غلطت ويعترف بخطأه. الأخطاء الشائعة في السن ده من الأهالي إننا نطلب من الطفل إنه يكذب قدام الناس. يعني مثلا لو حد سألك على حاجة قول له كذا، لو التليفون رن قول له بابا مش موجود، وكده إحنا بنعلمه كده. الحل إننا نكون قدوة ونبين له إن الصدق أفضل حتى لو شكله محرج. مرحلة المراهقة بقى من 13 ل 17 سنة. هنا التحدي أكبر لأن الطفل ممكن يشوف إن الكذب بيجنبه مشاكل أو إحراج، وهنا لازم يفهم إن الصدق لازم يكون مع النفس أولا ومع الناس ثانيا. يعني لازم أكون أنا صادق مع نفسي وواضح وصريح مع نفسي قبل ما أكون صادق مع الناس. يعني مثلا لو مع أصحابه وهو مش عايز يعمل حاجة غلط يقول بصراحة لا أنا مش هعمل الحاجة دي. ولو مع الأهل دايما يوضح ويقول إيه هو الحاجة أو إيه هي الحاجة اللي هو عاوزها من غير ما يخبي. مع المدرسين يكون صريح، ولما يخطأ يقول أنا أخطأت، إذا كان في التأخير عن الميعاد أو الواجبات أو أي حاجة بتطلب منه. وخطأ الأهالي الشائع في المرحلة دي إن هما بيتعاملوا مع المراهق على إنه طفل صغير، أو بيحققوا معاه وكأنه مجرم، وده بيدفعه إن هو يكذب علشان يحافظ على خصوصيته. طب الحل؟ الحوار والاحترام، وإننا دايما نفتكر إن المراهق محتاج يتسمع ويتفهم مش يتهاجم. الصدق لازم يكون طول الوقت في المواقف اليومية، يعني جوه البيت مع الأهل والإخوات، في المدرسة مع المدرسين والزملاء، في الشارع ما يقولش حاجة مش حقيقية عشان يبان قوي، مع القرايب يحترم الكبار ويكون صادق في كلامه معاهم. شوية رسائل بقى للأهل. الطفل بيتعلم الصدق من أفعالنا قبل كلامنا. تاني حاجة لازم نفرق بين الغلط والكذب. الغلط وارد لكن الكذب هو اللي محتاج تعديل. نكافئ الصدق حتى لو معاه خطأ، وطبعا بتوجيه وتعديل الخطأ. في النهاية الصدق مش مجرد كلمة بنقولها لأولادنا، الصدق أسلوب حياة، ولما نزرعه في ولادنا من بدري هنلاقيهم شباب واثقين وناجحين ومحبوبين. وخلي دايما شعارنا مع ولادنا إن الصدق راحة والكذب وجع. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تكتبوا لي في التعليقات، ونتقابل بقى إن شاء الله في فيديو جديد من سلسلة علم ابنك، ومع ألف سلامة.